احذر مين انا؟ احذر مين انا؟ احذر مين انا؟ يعني انا بعرفك مسكتني. احذر مين انا؟ والله ما بعرف. احذر طيب. يعني صعب. يلا معك فرصة، روح. فوري. لا كمان مرة، كمان مرة، روح يلا كمان مرة. مين الوقو؟ صعب الموضوع، صعب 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 صعب. شو؟ كيفك؟ شو اخبارك؟ هلا. حبيبي. كيف امورك؟ عراسي. هلا يا اخوي. هلا. شو الاخبار؟ مشتاق لك يا رجل. أمورك؟ شو الشوارب والحركات والله الزوم برا. كيف امورك؟ والله تمام تمام. شو عامل الايام؟ والله قاعد. طيب شو دوام ما دوام؟ شو عليك؟ عجقت عجقت. احذر مين؟ احذر مين؟ احذر مين؟ كيف حالك؟ يا تمام. تمام تمام. تمام. طب كل صباحك خير. صباحك خير. من دون ما تغير ها صباح الخير، يلا. يا زلمة انا هسه قاعد بتقطع، بتعرف ليش؟ ليش؟ لانه انا مش قادر اعرفك، مع انه والله لازم اعرفك. مو هاي هي انا يعني. اسمع، رن علي خليني اشوف. شو يعني على الرنة؟ اسمع ترى انا مش صاحي والله. هي كاسة القهوة جنبك والدخان جنبك والعصير، يعني مصحصح 100%. وهي شكلك ماكل فلافل كمان. لا ماكل ماكل ولا سلطي، مش سلطي، أنا ماكل قلم قلت. هاي شو اخبارك؟ أنا بسألك. كيف حالك؟ شو اخبارك؟ نسايبك انا يا زلمة. شو اخبارك؟ والله تمام، خلينا نشربك الشاي. والله حبيبي، والله على راسي، والله على راسي، والله ما تقصر، والله حبيبي يعطيك العافية، شكرا. هلا سلام، شباب، هلا هلا. احذر مين؟ احذر مين؟ خلاص ماشي، يلا سلام. دقيقة. طب استنى. لازم تحذر مين، يلا. طب شو احكي لك كمان كلمتين. زين انا وياك الاسبوع الماضي كنا مع بعض. يا احذر احذر يلا. كنا مع بعض وين؟ ايه. كيف حالك؟ شو اخبارك يا زلمة؟ ولا اسمع. كنا مع بعض ولا شيء. لا يا زلمة مالك؟ عرفكو. عرفكو. انا سامع الصوت بس بقول خليني اشوف وجهه. ولك مين؟ ما في شعر، في شعر. انس، شو مالك يا زلمة؟ ولك احكي لي شو اسمك؟ احكي لي. ايه؟ ولك متغير يا رجل، متغير. شو كيف تتغير؟ شو اخبارك؟ خير. محلو؟ مين انت مش عارف؟ وين ايام شو اخبارك؟ مين انت مش عارف؟ زلمة تزعلنيش منك، تزعلنيش منك يا رجل، تعرفنيش؟ طلع علي منيح، لبس النظارات عشان تشوفني منيح. لا شايفك بدون نظارات منيح. هيني. مش متذكرني؟ احذري مين انا؟ احذري مين انا؟ ولك مين؟ بس احذري. كيف احذر؟ عندك 3 chances، يلا. كيفك؟ شو؟ شو متذكريتني؟ جد تحكي؟ ابدا ما عليك. احذر مين انا؟ مين انت؟ شو مالك يا رجل؟ مين انت؟ شو مالك يا رجل؟ مين انت؟ احذر مين؟ احذر مين؟ شو بدي اقول لك؟ باخذ معك كثير محاضرات، لازم تحذر. مين؟ احذر. مش عارف. هيك تحذر لك حزورية، حط لك اسمين ثلاثة. لا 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 ما اعرفك ما اعرفك، وانت بتعرفني كثير، حرام عليك يعني، عيب عليك ما تعرفني اصلا، حزعل منك والله جد. مين يا زلمة؟ ما هو والله بس تحزر يعني، ايش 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 المغزى من كل هاي الحركة اذا ما بتحزر مين انا؟ يا اخوان مين هذا؟ لا يا رجل. مين مصطفى؟ كيف حالك؟ هلا حبيبي. ما عرفتني؟ لا يا زلمة. لا والله ما اعرفك. شو اسمه؟ معتصم؟ لا. طيب شكرا. هلا حبيبي. احذر مين؟ احذر مين؟ احذر مين؟ ما حزرت؟ لا. لا يا زلمة حرام عليك. لا. خلص راحت علي. بس ما عرفتني؟ لا. بس باخذ معك معظم المحاضرات ول؟ وانا مش فاضي. ايش؟ فاضي. مش فاضي ايش؟ مش فاطن. مش فاطن. مش فاطن، فكرت مش فاضي، فكرتك مش فاضي. شو المشكلة؟ معلش اسف. لا عادي يا مان. يعطيك العافية شباب. فيها يا هولا. عم بسوي معك، بمزح معك والله، بمزح معك، بص بمزح معك اقسم بالله. حبيبي. بمزح معك، بس في كاميرا خفية هناك. بس عم اسوي زي دعابة بسيطة هيك. وانا ما بمشي صراحة. شو بدك اياه؟ صراحة رهيب رهيب. كثير شايف ضحك. لا بمزح معك. هاي هاي بس الكاميرا عم بعمل بس هيك كاميرا خفية وهيك. احذرني. امزح معك، هاي في كاميرا خفية وانا عم بسوي مقلب بس. انا شفته قاعد بس في هناك كاميرا خفية عم نسوي نسوي prank هيك، يعني شيء خفيف لطيف يعني. فبالاخير اسمع، بسألك اذا عندك اي مانع نعرض اللقطة؟ لا عادي. على راسي، ما انس حبيبي. معك حبيبي، هاي في كاميرا خفية. okay okay ماشي. بس اسوي هيك يعني.